السلام البنات، اليوم نشوفوا التطبيق ديال هاد الرنده هادي اللي مخدومة في هاد الجلابه هادي. كما تتشوفوا رنده مخدومة على طول الجلابه. اذا اول حاجة عندي هنا الحرير مبروم على 3 ديال الشعرات. انا درت هنا بين 4 ديال الغريزات ورجعت فيهم، ها هما. هنا عندي البرا رقم 6. هنايا لاحظوا معايا، نجي هنايا نخدم الغرزه الاولى وغنقز الغرزه الثانية والثالثة، غنجي نخدم في الغرزه رقم 4 وغادي نحل واحد العوينة وغادي نشد هنايا في الثوب. نتوما هنا نرجع لهذا الخيط هذا نخدم فيه الغرزه الاولى والثانية والثالثة، وغادي نخدم هاد الغرزه ها هي اللي باقا عندي هنايا، وغادي نشد في الثوب. هنا غادي نرجع نخدم على هاد 4 ديال الغريزات. غنخدم هنايا الغرزه الاولى والثانية والثالثة والرابعة، نشد الثوب غادي ننزل معاهم. اذا كما كتشوفوا هاد الخدمة هادي فيها رندة الكورميط وفيها رندة مطروزه، يعني كتخدموا واحد المسافة بالكورميط وواحد المسافة بالرندة اللي مطروزه. وطبعا دائما كتخليو القياس ديال فتحات الكول سواء خدمتو في الجلابه اولا في القفطان، وعاد كديروا بناء الغرز وكتهبطوا بهاد الرنده هادي لتحت. اذا انا خدامه مازال على هاد 4 ديال الغريزات. غادي نشوفوا الطريقة كيفاش غادي نحبكوا على رنده الكورميط. غادي نطلع عاوتاني مع هاد 4 ديال الغريزات وغادي نبدل هاد الخيط هذا ونشوفوا شحال باش طلعت. غندفن هاد الخيط هنايا ونجيب خيط جديد. هنا لاحظوا معايا عندي هنايا غنخدم هنايا الغرزه الاولى. دابا عندي هنايا 3 ديال الغريزات البنات في الطلعة ديال هاد الكورميط هادي. هانتوما عندي 1 2 3 3 ديال الغريزات هما باينين. صافي كنجي نحبك بهاد الطريقة هادي، ندير الحبكة الاولى والثانية والثالثة، كنشد هنايا في الثوب، عفوا كنخدم هاد الغرزه هادي عاد كنشد في الثوب. هنا فاش كنرجع كنجي نهز هاد الغريزة هادي وكنقز كلشي، كنمشي لهاد اخر غرزه وتنحل عاوتاني عوينه الوسط، نضرب الثوب ونرجع لهاد الخيط هذا كنخدم فيه عاود 3 ديال الغرز، وتنخدم هاد الغرزه هادي. اذا في المجموع عندنا 4 ديال الغريزات. هنا نخدم الغرزه الاولى والثانية والثالثة وهذه الغرزه الرابعة. نشد هنايا في الثوب وغادي ننزل معاهم. بالنسبة الا كنتو غتخدموا هاد الخدمة هادي على 2 ديال الشعرات راه نفس الطريقة، غير هو الفرق اللي تيكون ان الخدمة تتكون رقيقه على هادي. انا هنا خدمتها بالحرير على 3 ديال الشعرات، نتوما على حسب الطلب اللي عندكم. حيت الخدمة على 2 ديال الشعرات طبعا الثمن ديالها راه تيكون زايد على 3 ديال الشعرات. هنا صافي غادي نطلع وغادي نحبك عاوتاني ونشوفوا الطريقة باش تفهموا مزيان بالنسبة للمبتدئات اللي يلاه بادين تيطلبوا مني نشرح لهم مزيان. هانتوما كنشدو في الثوب كنجيو نخدمو هاد الغرزه، عاد كنجيو نحبكو هنايا. دائما عندي 3 ديال الغريزات. نقلب الخيط بهذا الشكل هدايا وتنجي تندير هنايا الحبكة الاولى، هذه الثانية، هذه الثالثة، وكنخدم هاد الغريزة هذه. ندفن هاد الخيط هنايا ونقطع هاد الاولاني هنا، نجيب خيط جديد. هنا كتستمروا بهاد الطريقة هذه دائما. نتوما دابا البنات غتخدموا الكورميط، هي هذه راها واضحة الطريقة ديالها. غتخدموا يعني المسافة اللي بغيتو، غتخدموا شحال ما بغيتو من الكورميطه، مثلا ديروا 6 ولا ديروا 7 ولا ديروا 5. هنا انا تنشرح لكم غير الطريقة وانتم تحكموا في الطول ديال الكورميط اللي بغيتو تخدموا. وديك الساعة غنبداو دابا نشوفوا الرنده اللي مطروزه الطريقة ديالها حتى هي. نبدل هذا الخيط هذا ونجيب خيط جديد. نتوما كتخدموا العدد اللي بغيتو. هنا نثبت الخيط غنجي نخدم الغرزه الاولى، ها هي، وغادي ننقز كلشي. غنمشي نخدم في الغرزه الاخيرة هي هذه. غنضرب في الثوب، نرجع هنايا نخدم 3 ديال الغريزات، 1 2 3، ونخدم هاد الغرزه رقم 4 ونشد في الثوب. دابا ملي شديت في الثوب البنات غنجي نقز هنايا الغرزه الاولى ونخدم في الثانية، غادي نقز الغرزه، غنحل هاد العوينة هادي، نقز الغرزه الثالثة ونخدم في الرابعة ونشد في الثوب. نرجع لهاد الغريزة هادي نخدم فيها 2 ديال الغريزات، عفوا كنخدم هاد العوينة هادي كنخدم فيها 2 ديال الغريزات هما، وهادي حتى هي كنخدم فيها 2 ديال الغرز، وكنشد في الثوب. هنا فاش كنرجع كنجي هنايا نخدم الغرزه الاولى، نهزها هنا وغنقز هاد الغريزة اللي الوسط، نجي هنايا ونحل عوينه الوسط وكنخدم هاد اخر غرزه وكنشد في الثوب. كنرجع نخدم الغرزه الاولى وكنجي لهاد العوينة كنخدم فيها 2 ديال الغريزات وكنخدم هاد الغرزه هادي. هنا نضرب في الثوب. هنا عاوتاني نبداو كيما درنا في الاول، حلينا في الاول 2 ديال العوينات ها هما، وغادي نحلو عاوتاني هنا 2 ديال العوينات هما هادو، غنشد في الثوب ونرجع عاوتاني نعمرو هادوك العوينات. طريقه سهلة. المهم هنا غادي تكملوا بهاد الطريقة هذه حتى هي تخدموا فيها، يعني نفس المسافة اللي خدمتوها في الكورميط هي اللي تخدموها في هاد الرانده هذه اللي مسوسه ولا رانده الشبكة. سطر كتحلوا 2 ديال العوينات وسطر اللي حداه كتحلوا عوينه واحدة، كتكملوا بحال هكذاك باش بلا ما نطولوا عليكم في الفيديو، ونتلاقاو نشوفوا كيفاش غادي تكملوا. اذا هنا نحل عاوتاني غير عوينه واحدة وكنخدم هاد الغريزة هادي، حيت هاد الرنده هادي هي اللي كنطرزوها من الفوق باللوينات. هنا نكمل. نتوما انا خدمت واحد المسافة، نتوما طبعا تخدموا المسافة اللي خدمتوها في ال gourmette، كتحاولوا ديروا نفس العدد ديال الطول ديال الخدمة. هنا كيف ملي كتساليو الشبكة ديالكم تجيو تحلوا عاوتاني عوينه، كتخدموا الغرزه الاولى، كتجيو تبداو عاوتاني ال gourmette. هنا كتخدموا الغرزه الاولى وكتنقزوا كلشي، كتجيو للاخير وكتخدموا كتحلوا يعني عوينه ال gourmette وكتخدموا فيها 3 ديال الدقات كما موالفين، وكتبداو عاوتاني رندة ال gourmette. هنا حاولت نسرع شي شوية الفيديو باش تفهموا كيفاش تبداو عاوتاني ال gourmette، اما الطريقة راها سهلة وواضحة. نتوما هكا كتكملوا الخدمة ديالكم. هنا ندوزو للطريقة ديال الطرز. كنجي لهاد العوينة هادي الثانية، نثبت الخيط مبرم على 4 ديال الشعرات، كنجي لهاد العوينة هادي كنطرز فيها 2 ديال المرات، ها هي، وكندوز لهادي للوسط وكندخل البره هنايا وكنطرز 2 ديال المرات، وكنطلع عاوتاني للفوق وكنطرز في هاد العوينة هادي 2 ديال المرات. صافي هنايا كنطلق الخيط من التحت، نجيب لون واحد اخر، نخرج البره هنايا وكنطرز في هاد العوينة هادي 2 ديال المرات. الطريقة ديال الطرز راها سهلة، نتوما كنزل هاد العوينة هادي طريقه سهلة ديال الطرز. بالنسبة لهاد الخيوطه هادو غير كتلقوهم هكا في التحت وكتاخذوا الخيط اللي غادي تخدموا به، حيت مازال غتحتاجوا هاد الخيوطه هادو. هنا كندخل هاد اللوين الثالث حيت الرنده اللي مخدومة في الجلابه مطروزه ب3 ديال اللوينات، وهنا درت لكم 3 ديال اللوينات. نتوما راه تخدموا على حسب اللوينات اللي بغيتو تدخلوهم، ما تدخلوا حتى اكثر. نتوما الطريقة ديال الطرز صافي نتمنى تكون واضحة. صافي هنايا ملي كنساليو هاد اللوين هذا كنجيبو عاوتاني اللون الاول اللي بدينا به وكنعاودو نكملو به الطرز. هنايا نتوما تجي رنده زوينة بزاف، نتمنى تجربوها. في الخدمة ديالها راها سهلة، ما فيش شي خدمة اللي غتاخذ لكم الوقت، غير 4 ديال الغريزات تخدموها على طول الجلابه، سواء كان قفطان او جلابه. كتبقاو تدخلوا اللوينات يعني بالتتالي، والحرير باش كطرزوه ما تبرموش بزاف، برموه غير خفيف. ندخل البرا عاوتاني هنايا ونكمل. تجي زوينة، تجي المنظر ديالها زوين بزاف. وشوية بشوية حتى كتدخلوا جميع اللوينات، غير هو تحاولوا ديروا نفس العدد ديال نفس المسافة درتوها في رنده الشبكة هي اللي ديروها في الكورميط باش كيجيكم واحد التناسق زوين. هنا بالنسبة للخيوطه كتطلقوهم بحال هكا صافي، واللي بغيتو تخدموا به راه كتدخلوه في البرا وكتطرزوا به. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وهذا هو الشكل ديالها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.